Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم علي جيمر او علي، واليوم جايب لكم مقطع جديد. اقول لكم مستوى نزلت اول مقطع في قناة اللي مع علي جيمر، فاتمنى ان هذا القناة بعد بس هاي راح انتهي منه، ما راح اسجل اليوم. راح اثبت الملكية، راح احاول احط مقاطعي اليوم، راح انزل تقريبا 3 مقاطع هيك قناة علي جيمر هذيك حتى شوي تتونسون بها، فأتمنى انها تعجبكم، اتمنى تسوونها share. طبعا سويت المقطع عشان تهكير Subway Surf وشرح الموبوجين بنفس الوقت، لان واحد من المتابعين ما قال لي فسويتها. وبرضو الموبوجين تقدر تلقى ب Minecraft Story Mode اللعبة كاملة، فيعتبر كأنه شرح كيفية تنزيل Minecraft Story Mode، لكن العنوان ما كفى انه اكتب، فكتبت بس سطر ضعيفات، وهذا راح مقطع راح ادوس كذا. فوصلنا تقريبا 12 مشترك يمكن، وصلنا ب علي جيمر، قناة علي جيمر اتوقع 12 مشترك، ها يا اتوقع 12 مشترك يمكن، ما ادري. لا 11. Okay، طبعا تأكدت منها طبعا. 11 مشترك وصلنا، ونشرت المقطع. أتمنى الكل يشترك فيها، أساس عادي الغوا الاشتراك بهالقناة عادي ولا يهمكم. الزبدة انه اهم شي يشتركون بهذيك القناة، لان راح ابدا اسوي بيها ما يمكن انكم تضيعون الفرصة. فيلا الحين كلكم اضغطوا like على هذا المقطع، وروحوا هذاك القناة وحطوا لها like وبس. وصلنا، اتمنى like واشتراك. كان معكم علي والى اللقاء.